سباح الخير وأهلا وسهلا فيكن كل الألوان بتلبق على بعض وما في لون فينا نقول أنه إيه هيدا ما بيزبط على هيدا بالأخص بهالسيزنز يلي عم يمرقوا معنا العالم عم تحب الميكسينج والماتشينج للألوان بشكل كتير وعم بيحسوا أنه عم بيغيروا ستايل أو بالإفاكت طبعا البوب كولير الناس قادرة تعمل كومبينيشنز غريبة أو تشوف شي موجود بخزانتها ومعم تعرف كيف تلبسوا وتنسقوا مع قطعة ثانية إنا ما اليوم رح نكون عم نشوف تماني كولير كوردينيشنز نقدر نلبسوا مع بعض بيتقلوا اللوك تبعنا أو بيبين أنه الأوتفت أخذ وقت ومفكر فيه هيك شوي أكتر شيك وكلاسي رح اسأل السبايا قبل ما بلش شو بيتخيلوا في كولير كومبينيشنز بيثبطوا مع بعض وبيعملوا اللوك أليفيتد وشيك شوفكم أنا فكرت يعني مثلا يور أوتفت الكوليرز اللي لبستيهم هنه واحد من الألوان اللي أنا كتير بحبهم إنا إذا بدك إذا بدك إليك يعني عشان حط باستال كوليرز أوكي الألوان اللي فاتحة باستال مع نيود أو وايت بحصوا بيعطي هيك أليفيشن للوك خليه ببين هيك ساوند عم بسمع جوابها لقيت جواب كامل متكامل مش هلقاد أنشاط لأول فالش لأولين شاشي مع غولد بلاك وغولد أوكي وانت قلت كل الألوان بيلبقوا عبعدين جواب صحيح راح نشوف ورايا ورح نبلش مع أول كوليرز بيتماشوا كتير مع بعض وبيعملوا هالألفاشن وبيبينوا سوبر شيك يلي هنه التونز أوف نيوترالز هيدا فينا نسميه منوكروم وهلق ساندرك باسقلتلي منوكروم قبل الحالقة كتير مبساطة من التكنيكال ترم تبعه هولي الكوليرز بنعتبرون تون أن تون بس بنفس الوقت فيهن يكونوا شايد مختلفين اللون البيج أو الوفويت أو نيوترالز مع بعض بيعملوا لوكس كتير حلوين عمشوف ورايا فول لوكس من براونز ومشتقات البنة والبيج والنيوترال منسقين على بعض حلوين كتير هولي الألوان لأنه بفوتة الفول وبيبداية فصل الخريف راح نكون عم ندوي عليهم كتير وعم نشوف كيف عم نلبسهم بالأخص أنه بهالقيام صار درج بنة عبنة من زمان بحس أنه على قيام أهلي كنا نسأل أنه لا يا مام بدك تلبس براون على براون حطي لون تاني أو فرح هلأ المونوكروم وهي الألوان كتير درجة بأول لوك عم نشوف هالبراون بلايزر فاتحة مع هالشاكلة بانتس بقماشة اللاذر يلي هي أغمأ منها وتحتها محتوط طوب من نفس قماشة البلايزر بتاني صورة كمان ديجريديشن لبراونز ونيوترالز ملبوسين على بعض بتاني صورة هالبلايزر يلي جاي أكتر على باج والسكيرت يلي لوك كتير حلو كتير رح نستعمله بالسيزن يلي جاي وتحته محتوط نيوترال كولر يلي هو وايت بس نتطلع باللوك كامل متكامل منحسه كله باجي أو براونش وبآخر صورة هالبيج أمبلاج باج سوت يلي هي كروبت بانتس مع لوس فت بلايزر رح انتقل عند كومبينيشن تاني كتير حلوة وأنا شخصيا كتير بحبها بس بتنقذ كتير من العالم يلي هي أحمر مع فوشيا هالكمبو صعب تنسيئة بس بس نلبسها الناس ما بتعرف قديش استصعبنا بالبيت وشو السترقل اللي راحت براسنا إنما بيشوفوا اللوك مجرب كتير يكون تريندي وكتير شيك فإذا عنا هول التو كولرز خلينا نجرب النسئون مع بعض بأول صورة عم نشوف هالبيوتوفل لاذر سكيرت اللي في الطبعة بياخد العائل مع هالشيرت أو الشميز من اللون الزهر يلي إله بوف سليفز بتاني صورة إذا عنا سوت حمرة بنصحكم كتير نجرب فوقه أحمر على أحمر ونحط فوقه بلايزر فوشيا أو زهر أو إذا عنا إيها كلها فوشيا نكون عم ننسق تحتها كروب توب باللون الأحمر بتالت صورة هالكلاسيك لوك يلي هي إتس تورتل ناك أو ووفن شرت من مشت السوف من اللون الفوشيا يلي هو شوي بوب روز مع هالبانتس باللون الأحمر وآخر صورة هي المفضلة لإلي بها الكمبينيشن لأنه نزيد عليها اللون الأبيض يلي عمل تونينج داون أو قلل من الأفاكت طبعا الأحمر لي كتير قوي والزهر لي كتير قوي رح روح لعند كومبينيشن تاني كمان من الكومبوز الكتير معتمدة وإتس one of the classiest combination هي الأبيض والأسود البلاك والنوايت ما بيعطي قيمته لحدا بيتقل اللوك تبعنا وهو سهل ننسقه شو ما كان عننا تيب وعطول بيلبق مع كل شيء بالأخص إذا عبالنا نلون بالأكسسوريز حطيت هون لكس زيادة عن غير سلايدز لحتى نشوف قدية powerful أو قدية قوة وتقل لون الأبيض مع الأسود مع بعض بأول صورة هالclassic jeans fit it's a mom fit مع هالشميز باللون الأبيض أبيض على أسود عادة مع accessories يلي هنا جزدين وساندلز باللون الأسود بيتاني صورة هالcouchine knitted dress باللون الأبيض مع هالشوز كمان بالأبيض ومحتوط عليه هال loose fit blazer بالأسود شعره الأبيض عامل contrast كتير حلو مع هاللوك بيتاني صورة إذا عنا صوت لونة أبيض على الحل أو إذا عنا صوت سوداء على الحل حلو كتير كتير نكون عم نلبس تحت stripe shirt أو أميسم ألم باللون الأسود والأبيض وبيتاني صورة في هالwhite full look هيدا رح نعتمده كتير بفصل الخريف لأنه الأبيض على أبيض لحاله صعب تنسيقه وشوي tricky بالشته فعنا option إن نحط فوقه long coat باللون الأسود وبإخر صورة هالoversized turtleneck محتوطة مع هالجيغنز أو pants شوي ديئ باللون الأسود مع classic accessories the look is very classy ورادي إنها تروح على الشغل أو تعمل أيام رح انتقل كمان لعند color combo من الcolor combos اللي أنا شخصيا كتير بحبوهن يلي هني sage على beige بس قول sage أو مشتقات olive greens مثل اللي تصويت اللي اليوم لبستها يلي هني الأخضر بكل مشتقاته الفاتحة حلو كتير بس نعملون combo أو نلبسون مع neutrals أو مشتقات الألوان يلي من الألوان الترابية بأول صورة عم شوف هالpants يلي هو مش بلون الolive أو الأخضر الزيتة أو الزيتونة محتوط مع هالcrop top يلي هي بالoff white مع هالblazer باللون لنيوترل بتاني صورة عم نشوف هالgreen light green blazer محتوطة مع neutrals ما حبي تتنسق متل ما أنا لابستها the same shades on green وتحتها neutral قررت إنه تاخد البلايزر لحال تلبس معها pants beige أو off white وshirt beige أو off white حلو إنه the pop of green بالجزدين كمان واضح بهيد اللوك بتالت صورة هالcargo pants بالolive محتوط كمان مع مشتقات أو tones of neutrals من فوق a beige or a neutral shirt مع بلايزر كمان بألوان ترابية وبآخر صورة هالكمان light olive blazer محتوطة مع off white هو اللي الكمبوز كتير حلوين ومريحين يعني إذا نحنا عبالنا نفتح خزانتنا ونشوف green degradation أول شيء من عمله منحطه قدامنا ومنجيب عليها أي شيء neutral أو basic عندنا نايب الخزانة من مشتقات الأوف white وبيج ومنلبسها عليها منكون very good to go رح روح لعند another combo كمان من الكمبوز اللي بيقدروا يعاملو لنا elevation للوك تبعنا وهن navy on beige أو off white الكحلة لوني كتير حلو أنا شخصيا بحب الكحلة على الأسود منو موجود بهال combination وسعب شوي التعامل معه الناس بتضيعه وبتحس إنه لأ لازم روح أو يا كحلة أو أسود بس بينلبسه كتير مع بعض فورا عم نشوف navy أو الكحلة مع مشتقات الأبيض والneutrals بأول صورة عم نشوف هال skirt باللون الكحلة مع هال cardigan يلي هي من غير degradation لكحلة محتوط تحتها crop باللون الأوف white كل الأكسساريز باللون الكحلة أنا انغرمت فيها اللوك بتاني صورة هال denim باللون الكحلة محتوط مع هال أميس الشميز يلي هو beige أو off white بيّن هنا لأنه background طبعه purple مسفر بس هو على neutral color ومنسقه مع هال leather boots مع جزدين باللون الأسود ما تخافوا أبدا تنسقوا الأسود على ال navy بتالت صورة هال satin dress يلي هو باللون الأبيض كتير حلو للأيام يلي جايه نكون عم نحط علينا بليزر إذا عنا من هول الفساطين وحسيني كتير صار صايفة نحطوله بليزر باللون الكحلة وبآخر صورة هال striped suit يلي ما رح تروح مودتها حنشوفه عشابيب كمان حلوة كتير نكون عم نلبسها مع basic shirt باللون البيج تحتها أو الأبيض كمان combination تاني من ال combinations الحلوة وكتير بتناسب الشتوية يلي جايه وهي الأخضر والأسود الأخضر يعني green grass green green يعني الأخضر الحشيشة من قلوه بالعربي بأول صورة عم نشوف هال pop of green مع full black outfit من الأكسسوار للليذر للجينز للبانس يلي لابسته كله باللون الأسود بتاني صورة عم نشوف degradation أغمة من الأخضر يلي رايح أكتر صوب الزيتة حلو كتير إنه عامل هال outfit كتير classy وبينرح فيه على fashion week حتى بينرح فيه على مكتب على business meeting لأنه عاطي elegance و elevation لللوك تبعة وحلو إنه ما حطيت أسود على أسود وراحت كتير safe بتالت صورة هاللوك راح نشوفه معتمد كتير بالشتوية يلي هو sets of greens وما نسقين على accessories باللون الأسود آخر صورة هو set كمان knitwear ملبوس باللون ال green وما حطوت فوقه أسود بس نحتار مع اللون الأخضر عطول نروح لللون الأسود كالترنتيف لنا عمله mixing and matching معه راح انتقل كمان لعند another combo يلي هي من combos الحلمين وقبل آخر combination هنحكي عنا اليوم يلي هي اللون الزهر مع مشتقات neutral الزهر يكتير حلو بس أحلى من إنه نلبسه مع أسود هون عم نشوف ما رح فصلكن كل look لحاله لأنه واضحين بفتكر والcombination تابعون سهلة إنه تنلبس إذا عنا pink blazer pink pants أو حيلا قطعة pink وعبينا نلبسها مش زهر على زهر لأنه زهقنا من barbie فينا نكون عم نحط له هال neutral color آخر سلايد لليوم حتحكي عن لونين أنا بحبهم كتير وبيحولي كتير بالشتوية ويلي هنه دهبة وبنة brown and gold هنه من الألوان الكتير حلوي حلوة مع بعض الحلو فيهن أكتر شي إنه إذا من إحنا مش من محبينهن فينا نكون عم ننسقهن بالأكسسوريز بحيالة بيهولي الثلاثة لكس إذا منتطلع فيهن كتير منشوف إنه إذا لبسين full brown look أو look بيني من الhead to toe عطول فينا نزد له أكسسورايزن باللون الدهبة وهيكي بيعمل elevation للlook طبعنا ومنبين سوبر شيك و very very trendy إن شاء لتكونوا استفدتوا من هول التبس حبيتوهن ورح تعتمدوهن إذا لبستوش نهار ونسقتوا لوكاتكن بيها الألوان عملونا منشن على morning talk بلكي منشوفهم بالحلقات يلي جاية شكرا لقلكم شكرا لقليك دانا هنا كنت عم بيسأل مايا أيا لوك حبيت بس حبيت أنه تجاوبنا على الهواء أيا لوك حبيت تنسيء أكتر هلا لأنه فيتين على شاتوية فما بعرف حسيت الwhite والباج والبراون بحس هودل ثلاثة ألوان حلوين كتير من الشاتوية وانت زوئك حلوة أنا حبيت مش البرون براون بس البرون عكافة مع الباش مع الباش منيح كتير منيح أنا حبيتهم كلهم ولازم نجربهم الله راد مش هنخلص مش هنوصل للشاتوية ومش مجربينهم كلهم مع بعض شكرا لقليك دانا طبعا بسي لقليك نشوفك بالحلقات المقبلة